محمد، رئيس جمعية سوق باهيج، رئيس جمعية سوري. الجمعيات كيكونوا باش السلطة كتساعدهم باش ينظموا مع السلطات، لان كيتسمى فاعل جمعوي. حنا لا كنشكيو، عندنا مضرورين كنشكيو، ولكن حتى شي واحد ما كيجاوبنا، حتى شي واحد ما كيديها فينا. 173 اسره، الا قالوا لكم 173 اسره الشرفة راه ماشي 173 اسره، هنا راه 500 اسره كتاكل من هاد ال marché، من هاد السوق. 500 اسره، والاسرة الثانية فيها 5 6 نفوس. احنا ما عندناش باش نخلصوا الماء والضوء، الناس ما بقاوش كيبيعوا ويشريو، ما عندهمش. العساس ما كنلقاوش باش نخلصوه، ما بقيناش كنعرفوا اش غندير انا. هذا جمعية ما انا كنعلن، ربما نقول كاع انا صافي ما عندي ما ندير خويا بالجمعيه اللي نتحمل فيها مسؤوليه. نكذب على الناس ولا يكذبوا عليا، ولا نكذب على السلطة ولا السلطة تكذب عليا. هذه مشاكل عندنا حنا، ما بقيناش كنبيعوا ونشريو. الحوانت نص ال marché تسد، النص كيبيع. لاش حاصرونا في هاد الحوانت؟ لاش يخليونا نخرجوا برا؟ شوف اللي عنده، شوف اللي عنده. فهمتي؟ خلونا نخرجوا برا. حسبنا الله ونعم الوكيل. وصل السيل الزوبه، ما بقاش عندنا فين. 9 سنين وحنا كنشكيو. ها انتم، ها انت، نعم سيدي، شوف ها 20 شهر 3 2014، ها انت، ها شوف فيه. وغا كنكتبوا الشكايات، غير كنكتبوهم، ولكن حتى شي واحد ما كيجاوبنا. اخدم من نشكيو، شكوى الله.